ومروحية مستقبلية تقلع بواسطة تكنولوجيا جديدة. يكشف برنامجنا عن مشروع بالغ السرية في عالم تكنولوجيا الطيران. خلال تحليقها في سماء شفافة صافية، تعطي هذه الطائرة الجريئة فكرة محددة عن مستقبل الطيران. فالمفهوم الجديد للطيران تحت عنوان بروجكت زيرو الذي طوره أغوستا ويستلاند يقوم على طريقة سهلة في الطيران، فهو يؤمن الارتفاع العمودي للمروحية مع قوة الدفع التي تقدمها الطائرة. هذه اللعبة التكنولوجية قادرة على الذهاب إلى أي مكان. ليس هناك حدود للابتكارات المستقبلية عندما تشتغل الأدمغة المبتكرة. سافر فريق برنامجنا إلى معرض باريس الجوي العالمي الشهير لاستكشاف بروجكت زيرو عن قرب. الدكتور جيمس وانغ يتحدث عن مفهوم بروجكت زيرو. إحدى ميزات المروحية التقليدية المعتادة أن سرعتها لا تتجاوز 260 كيلومترا في الساعة، إذن تلك هي حدودها. إن فائدة الدوار المائل هي أنه بمجرد إقلاع المروحية، بمجرد أن تبدأ السرعة تتزايد تميل إلى الأمام، فيما الدوار المائل يسمح لها الآن بالطيران مثل الطائرة. قد تصل سرعتها إلى 300 كيلو نيوتن في الساعة من دون أي مشكلات، لأنها تطير كطائرة بمحرك توربيني. تحاول الطائرة ذات الدوار المائل الجمع بين ديناميكية الطيران باستخدام مبادئ المروحيات والطائرات التقليدية التي تعمل بالدفع إلى الأمام. استمرت الاختبارات بنسب نجاح متفاوتة. هذا الوضع قد يتغير مع بروجكت زيرو. معتمدا على الدكتور جيمس وانغ وفريق من المصممين والمهندسين المتخصصين، انتقل بروجكت زيرو من المفهوم إلى الواقع في أقل من سنة. عندما يستغرق المشروع وقتا طويلا فأنت تستهلك مزيدا من المال والبشر، كما أن حماستهم تتضاءل تدريجيا. التزام الوقت القصير وقلة عدد الأشخاص، 20 شخصا في غرفة واحدة قادران على صنع المعجزات. كانت عملية التطوير مكثفة، والنتيجة طائرة فائقة التقنية مصحوبة بابتكارات مميزة، ابتكارات يمكن أن تولد جيلا جديدا. نريد أن نتحدى فريقنا للقيام بشيء مختلف، متطرف على نحو جذري، لذا قلنا لا، فلنضع دوارين كهربائيين قابلين للميلان. إذن هذه فرصة جيدة لنا لكي نتعلم وضع جدار التحكم وتصميم الدوار المائل، وفي الوقت نفسه نحن أمام تحد لكي نجعلها كهربائية بالكامل. حتى الآن خضعت بروجكت زيرو للتجربة من دون طيار، لكن هذا الوضع على وشك أن يتغير. لكن ماذا بشأن التسمية؟ إن سبب إطلاق تسمية بروجكت زيرو على هذه المركبة هو أننا أردنا أن ننفذ شيئا متطرفا جذريا مختلفا كليا لم يقدم عليه أحد من قبل. بدأنا من نقطة الصفر، لهذا أطلقنا عليه اسم بروجكت زيرو. بدأ الفريق من نقطة الصفر، حبسوا أنفسهم في غرفة وأعادوا اختراع مفهوم الدوار المائل. استغنوا عن الماضي وركزوا على المستقبل. نحن أمام تصميم جريء لكنه هادف. طائرة قوية ومتينة اجتازت الاختبار ثلاثي الأبعاد وعدلت بواسطة أحدث تقنيات الحاسوب ومنهجية هندسة الطيران. لكن على عكس طائرة النفاث التقليدية، هذه الهجينة تعمل فقط على الكهرباء. توفر مجموعة من البطاريات الكبيرة الطاقة للتحكم بالطيران والهبوط، لذا لا داعي إلى الوحدات الهيدروليكية. الميزة الجيدة الأخرى لنظام البطاريات هو أنها على عكس الوقود لا تحترق، لا تتحرك، لا تلوث، ويمكنك أن تضع البطارية حيثما تشاء من أجل توفير مركز الجاذبية المثالي لتوازن كل الطائرة. انبعاثات الكربون صفر، إشارة الحرارة منخفضة، والصوت خافت. ربما يوما ما سنتكلم عن تخبط وانحراف المروحيات في كتب التاريخ فقط. يمكن استخدام الدورات أيضا لإعادة شحن البطاريات عندما توجه باتجاه الريح. عدد من التفاصيل التقنية تبقى سرية جدا، في حين مفهوم الدوار المائل خضع لمزيد من رحلات الطيران التجريبية. لكن التصميم الخارق وقوة التشغيل المثبتة والتكنولوجيا المستخدمة تنبئ بمستقبل جديد للمروحيات، الأدمغة المبتكرة وتكريس الوقت للأبحاث والتطوير. كما يرى الدكتور جيمس وانغ، يمكن أن يجعل أي شيء ممكنا. مع بروجكت زيرو لم يعد المستقبل بعيدا.